سلام يا حوات كما وعدكم كما يكنيهم كما يمسيهم لما أنت عربي وعلى 21 ورح 10 لما انتهي من قارب ليك مع تادتوا لهم إذا تلوازن لهم الأختي حج مسياتنا خاب حنت حبتنا مالتيو أنا من بوعي خلا بوعي تخلا نباهم كم حلالفة أزي أقدس من الأخت سلزخونت انتهت بالدلة واتسابي حقيرهم سلزلوسي كما يتمسيلهم كيدوا لكم تتنقعات بالدلة حجي كل مسألة سمعت أبيلو زومناتينا واتساب جروبنا ولدي يبلوم نيري حجنا كريسماس كزي أخيرو سلزخونا نايسير كده بس حالو جزئي تتنقعوا بفلاي واتسابكم هكي قبرهم زي حلفة عمت كم جيرهم سلزنوبورو مالتينا حنت حبتنا كبت كريستيان دو ناي قرأت متصاوتي لهم دويلهم مسدنا جروا حنسا مسحبتهم وجيرهم ناب كل سب أتيوم مالتي سلزي تتنقعوا يبلوم نيري جن قديمهم نادلهم مسقرب كالتيفهم أنا كحساب ديسمبر كساب ورح أسد تغطي الجمهوري مثلا نيرو انت هون جن حجي زحبتنا قد مقرب دقايق سيدات اللي مالتي تخوين باتي بزي قدس واتسابكم تتنقعوا حجي جميرهم سلازلوكم إيه أبجزينا كريسماس بزح عينة سركيد متسقنا أبنت هاف برايس سلا لنا أبز لينك سقطوا كم زنا قلعت متساوت برنامج لنا ما سكت anyway قلعت بيزي أنا لهم وأنا حلف لكم سلازلو خيان تا last year دقوا لكم فيديو بزعبنا كم فيديو جيروا لكم نيرة لعلم 250 شخص حسابات درهم أبزي أحوس قبل لكم سنايو all the best guys look after yourself bye bye سلام يا حوات كما وعلكم كما يكنيهم زوم ساي أب لايف صنعكم كو تزرعون علينا أوروب نتوم استرفكم جن إذا لينكنا متيارلا بواتساب زلو نايس كامين going on قالهم كو أقات إيمنا لكم قالهم بحجي حقات أمكم خليو زخان تايو بواتساب جيروم سرقتي يزوروا له حجي تايو يقبروا له مسيلكم أبنا حدا سب أبت واتساب ملأخت صدو ملأخت خان تايو ويدوروا لك ويك أخي يدورون قبر لو أنت يوم تقبر قصر اللابزات ناتكم تلفون مو تقصر سكان قبرنا يقولوا ويتقصر سكان سقطوا حج تقصر تسقط على الله حج تايا فقط تبغى مالها تا تلفون كاب بتلفونهم جرم كوستو أو خوينا بروح خوينا مسي ككايدوا هفقط تبغى مالها حج أبصراح عالم أب كمبيوتر قاطمين أبنت أب جزاهم كسرح كله 5 حارة كامباني أو خوينهم نتات كمبيوتر كا يريوا ويسخا وخون كاتري إمناتهم الله خمو حجكم يوم تقبر دلو نتا موبايل ناسي إذا أطر زي أم سقطوا وزي اللينك زي أم سقطوا أبزل لنا يا أخوي الناس إذا ناتكم موبايل بعلنا هنا كايدا يدخلون دلو ترجموا بتقرنيا حجي أنتس لينك سقط إلى مخال لينك اسم سقط كا أنتس كود هيبا مخاتا كود مسحب كايوم أنت يقبر له نتا واتساب كاجي نصهم عبد الله وهاليم كايدوا نسها أتأتيت واتساب كمالتي حجي أكندا أخوينا مسيرة مالو مالتي حجتي أتمالي أقعد إيماتنا نقال خابزهم مسايدو لو ولدو مالتي دويلهم ناينو هو نحنت الدل زي أقصر السحاب النايلو ما السخاني من كوينا من دويلهم لا ناي حنت تفت أزنا برسب كل مسلسل عمت عب حدا ناي تشيرش بروجرام نيرو ناي قول عدة تححس ناي صعدوا يت بروجرام نيرو حجي إنجليش لدارو بسبب دويلهم جن سألي جن ناي تحسبيتي بروفايل ناي تحسبيتي تفت أصل دوولنا بروجرام نقبر لنا موني بزي اللينك تسقط لهم نسخاني مزنا كريسماس كده خوينو متشم تسقطته أميناتهم حجي مستقطته نتا موبايله بعلم كنترول جيرهم حجي كنترول مسكبروا أوشت أخوينهم أكند أي كايدوا حجي وأنت يرخيبهم كله وتمزجي بدل سبب تلفونه نحنا خي جرفنا مالك كلاتنا نقول لما واحد تاجرهم بتنا تاجرهم نقول سووا له بتنا تاجرهم أكند أخوينهم نسا واتساب عادي بالله تأخذ واتساب يدخل كوينا بوجيرهم قلنا نقول سووا له حجي صاحب نحنا ولد جروب أتياس لازم نبرد نوتما بتاجروا بتنبروا كلهم أكند أخوينهم نقول لهم دويلهم لهم مالتيو روزي دولنا لو 5 دبولو جن تاسئل جن كابزوم مسانا زلا أدعى مسبولن شعو رئينا يوم متشم زيوم سرقتي يوم هيتر علوم تباهلو متشم نتعدى حجي بخمي تلفون كتساري أسلم تاي بنات كجيرهم دويلهم لنا مسبلكوا كاب حنت تفت أزنو بركض مسلسل عمت أبناء يقول تشرش مستدلنا بقى دويلهم بروجرام نجبر على نايلهم نع نتحسبيت سلاحك تجبروا نتحسبيتي كأم عسك تمال سنبت نيرو سنبت نقول أم نزحبتنا دويلهم لا نتاقن دسبيت خاني عربي مسأته بتلفونه بوجيرهم نقول سبك عقرقرو أنيم مالتي سجابت مال حزام مالتي تلفونه نع أخني كبي متسيوا تيلنا حجي تمليسكا كم خبرهم دقنا ينفلت أبناء حدا سب تلفون مسأته تلفون كهن بعلنا هنا كايراسي وإذا لينك تقولنا وإذا أطرحونا إلهم تقالكم يتقومنيم نسوم كمزي كامباني ندول دلنا كمزي مدولينا يمدولو تات فقاد زي أهابنا دول هذا اللوجن نتا موبايل كاس بعلنا هنقطع ترى يمدول دلو نت واتساب بزخون زنا ديتات بجرهن كمزينا دويلنا مسبلون يهبهم تلفون بعلم كايدون يهبهم تلفون بعلم كايدون كابزناتنا ولد خمان
إذا حبتنا ناينوكو هم أجيرهم تلفون عم سوسروا بنات أجيرهم دويلهم قال سبات بجرهن زيارة نفلت عندنا مسانا عندي عيلن تقبلون التلفونا كم أجيرهمون كلت أنا استأجاجيهم مالتي سلزي كابزناتنا نفلت راح سلستنستي كم تجاجين جن أبزا حبتنا مسأتو أبعد لنا خلاتنا كدول النوعية أنا ونحن خابني مالتي حجتهم بصراحة على من النت فقتهم سرقتهم دلون فلت ديني فوت أنا قلت مسألنا ينالعلنا أنا حجها وبزح جزيت أقصر مسألة بتلفوني أنت أقصر سقطيات تبل سرقت ما خانم سن فلت ما ينتنكفهم لنا أنا قلت حرايو نعاي مش أرش تأمت يومني أترجن لازم كلهم ولدهم جيرهم كدول لهم علم حجزي حدش نجاري نعنا حدش نيرتمال كم زيد بالكم حبتنا بتجلت الليجن كاب عربت حزام كم قبلهم دقنايو ناي تشرش ناي كلام ناي تشرش في إنجلند نبرة مدبات كأو بقو شو مجيرهم كم دولو فريقنا لنا أي قارصون يمكن أوكي حج فريقنا الأمبر حج يكون جميرة تمالنا بنا مت يمكن كم إلى ميمكنهم حجون كقصليهم سلازي كلاتنا كن معبل لنا أنا نبع عليه حجي ناتي واتساب كم يجير كبروتكت تجبروا دبل حنت حبتنا تمالهم جبروا وان سان علىهم جيراتلو سجدات اللي تانيها تو ستيب فيريفيكيشن دبهال كم هون أنا جيروا له ناتي نعهم كهريكم نقول لهم ده حنك سردلكم يهم جلاجير جن نجوزي إيجن تاي قبل دليل زخونا سب واتساب دو تفولتوا نايت فولتوا مسألة ريهم دحر دويلهم لكم اتسب تخوين دزارب زلوا تصبوا اليوم بخمينا سرقت مخانم فريقنا يوم بإنجليش يوم دزارب نحنا حبشة خلاتنا أنا بتقرنا أرزارب جن توم تسألي ناي حبشة جن تلفونا وسيلهم وصلوا زلوي مستزارب جن أكسونتهم كابرتهم الحقاتهم فلوتهم ناتنا هم ديكونوا بزخونا خم وصلوا زلهم تتأنقوا دحري أب تلفونكم زياد كليك بوري لهم وي زياد قطرة أتوباي لهم انتهيكمهم أبقاتهم كل ما تلفونكم دلوا شعور فيكتمين نعين نزم ما بزود اللو ولد الحج بخمي متيمنا إذا حبتنا بجرها سلبت تلفونها زوتوتهم مسوتوتهم بقى غير ما أوصلت أنا حنا يوم رخيبهم نعمالتيو نحنا كل حن بزح يتهللنا نجن بزح حسب كم مخاجات إمام خان حج فلودي بفلاي زي أفل طريق أنا حزبي قدم بإيميل نيرو بفيسبوك نيرو بجنا نيرو نفولت أنا بتلفون نيرو حجيجن بواتساب حداسية بزح حسابي لمدان حجون اتواتساب هكا يقبرون اتواتساب الحنت يكونن دلو اتواتساب يكونن انت عم تقبر دلو نتنا اب كندها خوينا الكمبيوتر كان موبايل كا قطاصرا فقاد هبن يم دول دلو اندحر ترغم رينايو انت تبل مصيات نتاسكرين نعي نتا خالي تليفونكي من انتان اكسس كتقبرياسي اذا قطر زيات ويا تنا خالي تليفون حجمان تخونالا نتناتهم سي كم خالي تناتي جيروم كأتو واموني شعبو جيروم قطاصروها نتزنبب او اون رينا نخون بحفش اجن جايز بواتساب تدويلكم ديت فولت وسبت هون دمصوم انت ديت فولت وهونكم ولا تقصر تفولت وهونو اتوم تفولتوم تسريو امالو ماتي هاك وين مالو ماتي ስለዚህ አይተስምዑ ጽቆጡ ተባህልኩም ከይትጽቆጡ ኮድ ሃብና ተባህልኩም ከይትህቡ ኦኬ ምክንያቱ ናይ ሓንቲ ማሓዛኽ ቴሌፎን አንድ ተሰሪኦ አመሎ በአገረ መም ዝድውልልካ ዝወይ ዝድውልልኪ ናትካን ወይ ናትክን ተሕተ ተሰሪዓ ንሓውኻ ንሓፍትኻ ንደቅኻ ዝድውልሎ እዚ ፈሊጥና بموبايلنا بواتساب تدويلنا زخون كساب زحل مات بأمت يوم الله وحجي حداس لو زخونت بزح سب كجاجي بزح سلين سمع نبرنا كساب زورة كساب كل سب فولتو بزح سب كجاجي مس وصل وتليفوننا هن تام تجوبر دلو حنساب ندحر عدنا يجيرهم نسي أنت تام تجوبر دلو تيلنا هاني كاب زهبان حبريتا أنت يجوبر لو تليفونكم مسبركون نوتما بتليفون نصنحه أنت يجوبروا بمسج جيرهم كل تبي تباسلود لي إمرجنسي حموش تبي تباسلود لي شمون تبي تباسلود لي ندابولو نقول بالتليفون دول سب صدو حجت سب جوره أو يكستر أحجز دليل يلوخ سرد لهم مالتي جن anyway بزين فولت هون بحجي كم كويس لدنا نهون جن at least تأذي أحد فادي لهم الأختي إذا حنت حبتنا مسانا ودها تمهر ده حلف سو من يمسياتنا قاشة جن أبتا تليفونا كن مسلسل عمد نبرتنا church program بقول رهيبهمو بقول دويلهم لا الساس اللي بقرها تقبلتهم كأن هيباتهم كود هيباتهم على تليفوناتهم أول أنا حنايم كلاتنا دويلهم لنا مالتيو so guys تنقل نبل سسنايو بروح معلتي بروح عود عمت كريسماس يدمتنا دلو بفرلا يحج مزنا كريسماس بزحات change program ناي قرعة program غيرنا لهم كدول لكم هقولوا ناي قلنا له program غيرنا لهم كدول لكم هقولوا no they default word حتى أرتيركمو أي تسمعوا حرايبولو سسنايو ciao